ربما سمعت عن العملة المشفرة وعن التداول والاستثمار فيه، ولكن هل فكرت يوما عن الطريقة التي يعمل بها العملة الرقمية المشفرة؟ أود أن أذكر أنك تستطيع أن تبحث عن فيديوهات أخرى إذا كان غرضك من المشاهدة البحث عن معلومات حول التداول والربح. أما الفيديو هذا فالغرض منه أكاديمي حول آلية عمل البيتكوين. أذكر بأن عنوان هذا الفيديو هل يمكن تزوير البيتكوين؟ ولكن قبل أن أجيب عليك أن تعرف ما هو البيتكوين وكيف يعمل وما هو البلوك تشين. أرجو أن تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الإعجاب والجرس قبل أن نكمل. تخيل أن مجموعة مكونة من سليم ووسام ومريم وليلى بينهم تبادل مالي مستمر، وبسبب صعوبة أن يلتقوا يوميا قرروا أن يكتبوا الصفقات المالية في سجل حسابات، حيث تكتب الصفقات واحدة تلو الأخرى على شكل أن فلان مطالب بدفع كذا مبلغ إلى فلان وكأنها ديون في ذمته، وأن يكون الدفع بالآجل، حيث يجتمعوا مرة واحدة كل شهر ليقوموا بتسوية الحسابات، حيث يوضع المال الفائض في الوسط ويقوم المستحقين بأخذه. وبهذه الطريقة يكون التبادل المالي النقدي مرة واحدة في الشهر. ولكن ما الذي يمنع وسام من كتابة أن على سليم دفع مبلغ $80 من دون أخذ موافقة سليم؟ فعندما نتحدث عن سجل ورقي ولإثبات صحة الصفقة يتوجب على وسام استحصال توقيع سليم، وكذلك يقوم الجميع بالتوقيع عند إجراء كل صفقة. لكن هنا الأمر متطور أكثر، فهم يستخدمون سجل إلكتروني متوفر على شبكة الإنترنت للتخلص من عبء الالتقاء المستمر. ولأننا نقول سجل إلكتروني يجب على الأشخاص أن يوقعوا إلكترونيا. ستسألني ما هو التوقيع الإلكتروني؟ لغرض إنشاء توقيع إلكتروني يتوجب أن يكون لكل شخص مفتاح عمومي متاح للجميع ومفتاح خاص سيكون سري، وأن لكل سجل حسابي رقم مميز يسمى رقم صحة إثبات السجل. وعند إجراء التوقيع ستكون هناك عمليات حسابية يدخل فيها رقم المفتاح السري للشخص الموقع ورقم صحة إثبات السجل، وأن أي تغيير في السجل سيغير التوقيع بالكامل، لأن رقم صحة إثبات السجل سيتغير مع تغيير أو إضافة كل حرف. كما يمكن للآخرين التأكد من صحة التوقيع باستخدام المفتاح العام. هناك مشكلة، ماذا لو حاول وسام استنساخ صفقة قديمة موقعة من قبل مريم بمبلغ $50 ليدعي أنها صفقة أخرى جديدة؟ هنا عليه أن لا ينسى أن هذه الصفقة الجديدة لكونها تحمل تسلسل جديد ستستدعي طلب توقيع جديد، إذ لا يمكن تشابه توقيع صفقتين حتى ولو كانتا موقعتين من نفس الشخص، وهذا ما يجعل عملية تزوير التوقيع صعبة للغاية. يجب أن لا تنسى أن في التوقيع الإلكتروني تختلف الأرقام باختلاف السجل، وأن أي تغيير في السجل سيغير التوقيع بالكامل. يتكون التوقيع من سلسلة من الآحاد والأصفار بحدود 256 بت. لا يمكن لأي أحد إنشاء توقيع لك لأن رقم المفتاح الخاص بك هو سري. هناك مشكلة أخرى، ماذا لو وقع جميع الأطراف إلكترونيا على الصفقات لكن أحدهم هرب من التسديد على أرض الواقع كما هو متفق عند الالتقاء كل شهر؟ هم فكروا في هذه، ولحل تلك المشكلة اتفقوا على وضع مبلغ مالي وليكن $100 في صندوق مشترك، وثم إعطاء أمر للسجل الإلكتروني للسماح بإجراء عمليات تساوي المبلغ المودع لا أكثر، وعليه لا ينفذ السجل أوامر كتابة إجراء صفقة جديدة إذا تم تجاوز المبلغ المودع والذي هو $100 لكل شخص. بما أننا نتكلم عن سجل وعن صفقات غير نقدية، سنحاول إيجاد رمز آخر للدولار بدل رمز العملة الأصلي، وليكن رمز ماسك السجل، حيث نستبدل رمز الدولار الحقيقي بهذا الرمز للدولار غير الملموس. سأزيل علامة الدولار الحقيقي وأضع علامة دولار السجل. خطرت فكرة، ماذا لو استخدموا سجل إلكتروني ضخم يشارك فيه ناس آخرين؟ فكرة جيدة، ولكن يبقى التساؤل، من سيشرف على هذا السجل الواحد والصندوق المالي الواحد، إذ لا يجب عليهم أن يثقوا في شخص واحد؟ ربما تفكر بأن وسيط موثوق سيحل المشكلة. نعم، ولهذا وجدت البنوك. البنوك أيضا تعطي محفظات إلكترونية، وعندما تضع في البنك مبلغا من المال $100 مثلا، سيوضع في حسابك $100 رقمي بإمكانك إرساله للآخرين.
أيضا يمكنك المقايضة بين الدولار الإلكتروني والدولار الحقيقي. يسمى هذا النظام نظام مركزي يعتمد على الثقة في البنوك. هنا الأشخاص معروفون وهوياتهم مؤكدة، لكن التبادل المالي بهذه الطريقة يجعلك تخسر جزءا من المال المرسل كأجور للبنك الذي تتعامل معه. في البيتكوين الأمور لا تجري بهذه الطريقة، فعملة البيتكوين هو السجل نفسه، فلا يوجد صندوق مشترك ولا جهة واحدة مسيطرة ولا سجل واحد ولا أشخاص مكشوف الهوية. في البيتكوين عندما يرسل الشخص ألف مبلغا من المال سيقوم بث العملية عن طريق شبكة الإنترنت، فيعلم الجميع بهذه العملية ويوافق عليها وتسجل في سجلاتهم. ولأننا نتكلم عن كوكب الأرض فإن هذا يعني وجود ملايين من الأشخاص يقومون بعمليات كهذه وبسرعة كبيرة. فما الذي يضمن أن تسجل العمليات ذاتها بنفس الترتيب في جميع السجلات؟ الحل الذي أتى به البيتكوين هو أن تثق بالسجل الذي أجريت عليه حسابات أكثر، وأن يتم إضافة السجل الجديد إلى السلسلة الأطول من السجلات الموجودة. يتم الربط بين السلاسل وفق دالة تسمى دالة التهشير التشفيرية. وباختصار كل سجل حسابي يجب أن يكون له رقم صحة إثبات العمل، وهو مكون من أرقام. سوف تقوم هذه الدالة بتحويل هذه الأرقام إلى أرقام بمساحة 256 بت تسمى هاش. هذه الدالة لا تعمل عكسيا، أي لا توجد دالة وظيفتها تحويل الهاش إلى الرقم المدخل. العبرة هنا أنك إذ لا تعرف الهاش فمن المستحيل أن تعرف الرقم المدخل. أما إذا كنت تعرف الهاش وتريد أن تعرف الرقم الذي أنتج هذا الهاش فما عليك إلا أن تخمن وتجرب أرقام لإيجاد رقم هاش يطابق رقم الهاش الذي تبحث عنه. والآن فرضا أنك تريد الحصول على رقم هاش مميز يبدأ ب10 أصفار ولا تهمك الأرقام الأخرى، فاعلم أن احتمالية حصولك عليه هو 1 من 1000 عملية تخمين. أما إذا أردت الحصول على رقم هاش مكون من 20 صفر، هذا يعني الاحتمالية هي 1 من مليون عملية تخمين. ربما تفكر بأن الحواسيب بإمكانها عمل ذلك. تذكر بأننا نتكلم عن مساحة 256 بت. في الحقيقة الحواسيب تستطيع عمل ذلك، ولكن ما الوقت الذي سيستغرقه حاسوبك الشخصي؟ إذ الوقت هنا ضروري جدا، وستفهم هذا بعد قليل. في البيتكوين تترتب سجلات الحسابات على شكل كتل، وتصطف هذه الكتل على شكل سلسلة. يجب إيجاد رقم صحة إثبات العمل لكل كتلة، والذي وظيفته أن يؤكد بأنها صحيحة. وكل كتلة جديدة تحمل هاش أقل من هاش الكتلة السابقة، وهذا الهاش يحصل عليه عن طريق تطبيق دالة التهشير التشفيرية على رقم صحة إثبات عمل الكتلة السابقة. أي عند إضافة كتلة على السلسلة ستطبق دالة التهشير التشفيرية على رقم صحة إثبات عمل آخر كتلة في السلسلة لتخمين هاش لها يكون أقل من الهاش السابق، وبهذه الطريقة تكون الإضافة صحيحة وفق بروتوكول العد التنازلي للهاش، لكنها بانتظار قيام الآخرين بإضافة كتل جديدة عليها لتصبح كتلة رصينة في السلسلة. تذكر أنني بالغت في وصف صعوبة التخمين لمعرفة الهاش، وذلك لأنك ستعمل لمفردك من خلال حاسوبك الشخصي. لكن في البيتكوين يقوم المعدنون بإجراء التخمينات وعمليات إضافة الكتل إلى السلسلة الأطول. والآن نحن وجها لوجه مع السؤال الذي تابعت الفيديو لأجله: هل عملية التزوير سهلة في البيتكوين؟ إذا أراد شخص ما خداعك وأرسل لك كتلة فيها مدفوعات مزيفة، عليه بث هذا للشبكة، ولكي يتمكن من ذلك عليه إيجاد رقم صحة إثبات عمل صالح قبل كل المعدنين، وربما يتمكن من ذلك، لكنك ستستمر في استقبال ما يبث لك المعدنين والمعنيين بإنشاء الكتل. تذكر أن المعدنين هم من كل أنحاء العالم، سيعملون سويا ويحققون اتفاقا لا مركزيا، ولأن سلسلتهم تنمو بصورة عفوية وتلقائية لن يستطيع من يود خداعك من المواصلة، إذ لا يمكنه منافسة الاتفاق اللامركزي إلا إذا قام بشراء أكثر من نصف المعدنين، وهذا أشبه بالمستحيل، لأنه حتى أنت يا عزيزي المشاهد بإمكانك أن تكون معدنا. سيكون الفيديو القادم عن التعدين والمعدنين.
إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب والجرس ليصلك كل جديد.